وصلنا الآن للامتحان ديال 2015 بالدورة العادية، وللإشارة كانوا امتحانين في الدورة العادية في 2015. كان تعاود الامتحان f x égale 1 sur x facteur de 1 moins ln x. هذه هي الدالة اللي غادي نخدمو حنا اليوم. أول سؤال montrer que df égale 0 e ayant e plus l'infini. نبداو بمجموعة التعريف قبل ما نشوفو النهايات عند المحدد. df égale x appartient à R tel que x خاصو يكون هادشي اللي في المقام كله كيخالف صفر، هادي مفروغ منها، وخاص يكون عندنا هادشي اللي داخل الان ديال شي حاجه، داكشي اللي وسط لنا خاصو يكون موجب. اذا هنا الان اكس، اذا اكس خاصو يكون موجب قطعا، وفي نفس الوقت المقام كله خاصو يكون كيخالف صفر. اكس فاكتور دو 1 موان الان اكس تخالف صفر. اكس appartient à R x supérieur strictement à 0. هذه في هذه كتخالف صفر، كيعني أن هذه كتخالف صفر وهذه كتخالف صفر، يعني أن x تخالف صفر أي 1 موان ln x تخالف صفر. يعني التشكيلة كانت وحدة فيهم كتساوي صفر، راه الجزء تاعهم غيكون كيساوي صفر، إذا خصهم يخالفو صفر. x appartient à R. هنا x أكبر قطعة من صفر وكيخالف صفر، بما انه اكبر قطعه من صفر يعني راه كيخالف صفر، اذا يكفي اننا نديرو اكس اكبر قطعه من صفر. ونحلو هذه على شكل معادله، واحد ناقص الان اكس يخالف صفر، كيعني ان الان اكس يخالف واحد، كيعني ان اكس كينتمي لها حيث اكس اكبر قطعه من صفر. الان اكس كتخالف واحد، يعني الان اكس يخالف ln e، تعني x ينتمي إلى A بحيث x أكبر قطعا من صفر. ln x تخالف ln y، يعني x يخالف y، هذه خاصية من خصائص ln في الدرس. ln x تساوي ln y، إذا x تساوي y، عندنا تخالف يعني x يخالف مزيان. إذا شنو هو المجال اللي كيحقق لنا x أكبر قطعا من صفر وفي نفس الوقت كيخالف لنا؟ إذا هو المجال صفر، يعني صفر ما ندخلوش، هي نحيدوها نخرجوها، و بلس لانفيني. إذا هو من صفر حتى بلس لانفيني ناقص العنصر يعني نحيدو نشوفو دوكا النهايات عند المحدد. السؤال الموالي كيطالبونا بحساب الليميت سي إكس تنفيغ موان سي إكس تنفيغ بلس. نبداو وحدة بوحدة. ليميت سي إكس تنفيغ بلس ou bien on écrit x supérieur à e de f x égale limite de x tend vers e plus ديال واحد على x عامل لواحد ناقص ln x. نعوضو أولا هنا e هنا واحد على واحد ناقص ln e. ln e هو واحد ناقص واحد هي صفر، إذا عندنا عدد على صفر هي لانفيني. نشوفو واش بلس لانفيني ولا موان لانفيني. عندنا x تنفيغ e بلس، يعني x أكبر من e. x أكبر من e يعني ln x أكبر من ln e اللي هو واحد. ln x أكبر من واحد كيعني أن هذا سالب، يعني هنا عندنا صفر موان فوا e هي صفر موان وعدد موجب في الوسط. واحد على صفر موان هي موان لانفيني، واحد على صفر موان هي موان لانفيني. إذا نكتبو هاد الشي ونرى limite si x tend vers e plus de 1 moins ln x égale 0. ملي كنعوض e كتعطيني واحد ناقص ln e اللي هي صفر، وهنا صفر موان et limite si x tend vers 0 moins ديال 1 sur x تساوي moins l'infini. واحد على صفر موان هي moins l'infini. alors limite si x tend vers e plus de f x égale moins l'infini. هنا ممكن نعطي لانتربريتاسيون جيومتريك. ليميت ديال النهاية في عدد كتساوي موان l'infini ولا بلس l'infini، دونك لا droite d'équation x égale à e est une asymptote verticale à la corde C. ونشوفو الليميت ديال e من جهة اليسار. إلا قلنا من جهة اليمين أن هذا كيعطينا صفر موان، هنا من جهة اليسار إكس أصغر من أ، وبالتالي ln إكس صغر من ln أ اللي هو واحد، يعني واحد ناقص ln إكس أكبر
من صفر، وبالتالي غتكون عندنا واحد على صفر بلوس اللي هي بلوس لانفيني. On a limite si x tend vers e moins 1 moins ln x égale à 0 plus. Et limite si x tend vers 0 plus de 1 sur x égale plus l'infini. Donc, limite si x tend vers e moins de fx égale plus l'infini. Plus l'infini, alors la droite d'équation x égale à e est une asymptote verticale à la courbe C. يعني نفس التأويل الهندسي. أولا إلا عوضنا هنا ln x بلس l'infini هي بلس l'infini، ولكن مع لو سي موان تولي موان l'infini. زائد واحد هي موان l'infini. إذا هنا موان l'infini و بلس l'infini x tend vers plus l'infini بلس l'infini fois موان l'infini هي موان l'infini. واحد على l'infini هي صفر. غنكتبو هادشي بشكل مفصل. Limite si x tend vers plus l'infini de 1 sur x facteur de 1 moins ln x. On a limite si x tend vers plus l'infini de ln x égale plus l'infini. Implique que la limite si x tend vers plus l'infini de 1 moins ln x égale moins l'infini. Donc, moins l'infini, c'est moins l'infini. Donc, limite si x tend vers plus l'infini de x facteur de 1 moins ln x، يعني هذه موان لانفيني وهذه بلس لانفيني كتعطينا موان لانفيني، وعدد على لانفيني هي صفر. Alors, limite si x tend vers plus l'infini de 1 sur x facteur de 1 moins ln x égale 0. هذه هي الليميت ديال اف دي اكس. limite si x tend vers plus l'infini de fx plus l'infini كتعطينا صفر. النهاية ديال الدالة plus l'infini عطاتنا صفر. Alors la droite d'équation y égale à 0, y égale à a est une asymptote horizontale à la courbe C. horizontale à la courbe C. وبصفة عامة النهاية ديال الدالة في لا نهاية في موان l'infini ولا plus l'infini عطاتنا عدد. La droite d'équation y égale a égale avec العدد est une asymptote horizontale à la courbe C au voisinage de. هنا عندنا بلس لانفيني غنكتب au voisinage de plus l'infini. بطبيعة الحال إلا كانت موان لانفيني غنكتب موان لانفيني. نجيو نشوفو الآن ليميت في صفر بلس. ليميت في صفر بلس ديال اف اكس. ليميت سي اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اف اكس كتساوي ليميت سي اكس طون فيغ زيرو بلس ديال 1 سور اكس فاكتور دو 1 موان ln اكس. هنا إلا عوضنا بصفر بلس تعطينا موان لانفيني ln اكس في صفر بلس هي موان لانفيني نهاية اعتيادية مع موان هي بلس لانفيني. إذا هنا داخل الأقواس عندنا بلس لانفيني وهنا عندنا صفر بلس. سيتي فورما ديتيرميني. إذا خصنا ندخلو عطاونا بين قوسين واحد لا رومارك قال لكم دير إكس فاكتور دو 1 موان ln إكس كتساوي إكس موان إكس ln إكس. إذا هاد ليميت كتساوي لنا إكس طون فيغ زيرو بلس ديال واحد على إكس ناقص إكس ln إكس. فقط درنا النشر إكس. إذا هنا تغيرت عندنا النهاية وغادي تسهل علينا العملية ديال الحساب ديالها. هنا عندنا إكس كيقول صفر بلس وهنا إكس إلين إكس نهاية اعتيادية. هذا هو المساعد ديالنا. إذا إكس ألين إكس في صفر بلس هي صفر. هنا صفر وهنا صفر إذا واحد على صفر. إذا موان لانفيني ولا بلس لانفيني. بما أنه هنا كنهضرو على صفر على اليمين صفر بلس وأصلا ألين إكس أصغر من واحد يعني هذا موجب وهذا موجب صفر بلس. إذا هنا غتكون صفر بلس واحد على صفر بلس هي بلس لانفيني. يعني هذه راه هي واحد على صفر بلس. نديرو هنا اونتر كيمي غنكتب ليميت سي اكس طون فيغ زيرو بلس دو اكس ln اكس إيكال زيرو. هادي صفر بلس واحد على صفر بلس هي بلس لانفيني. ألوغ ليميت سي اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اف اكس كتساوي بلس لانفيني. النهاية ديال الدالة في عدد عطاتنا لانفيني. لا droite delta d'équation x égale à 0 est une asymptote verticale à la courbe C. إذا إلا لاحظنا كل ما خدمنا تمارين أكثر كنطيحو في وضعيات جديدة وكنزيدو نضبطو الوضعيات اللي حنا فاهمينها. إلى الجزء الموالي.
الامتحان ديال 2015 الدورة الاستدراكية f x égale 3 moins 1 sur x au carré moins 2 ln x sur x. Cette fonction est définie sur 0 plus l'infini. طلب منا النهاية في صفر بلس والنهاية في بلس l'infini et l'étude des branches infinies. يعني les interprétations géométriques. نبداو بصفر بلس limite si x tend vers 0 plus 2 fx. هنا إلا حاولنا نعوضو بصفر بلس عطينا moins 1 sur 0 plus هي moins l'infini, moins 1 sur 0 plus il y a moins l'infini, ou ln x0 plus il y a moins l'infini, ou moins 2 sur x 0 plus il y a moins l'infini fois moins l'infini et plus l'infini. Plus l'infini moins l'infini, la somme de plus l'infini et moins l'infini c'est une forme indéterminée. وبين قوسين عطاونا واحد لاغومارك اللي بها غادي نخدمو النهاية، نوحدو المقامات ب x أس 2. لأن هاد الليميت كتساوي الليميت ديال x tend vers 0 plus ونوحدو المقام x au carré. x au carré هنا غادي نضرب 3 كنولي 3 في x au carré moins 1 sur x au carré هنا moins 2 هنا مادام عندنا هنا x إذا غنضربها في x الوسط x ln x. إذا بتولي عندنا النهاية على هذا الشكل. هنا ممكن نعوض وكنعرفو أن الليميت ديال x ln x صفر هي صفر و 3 x أس 2 في صفر هي صفر. إذا بتبقى عندنا الفوق الوسط moins 1 sur 0 plus هي moins l'infini. On a la limite x tend vers 0 plus de x ln x égale 0. إلا ضربناها بناقص جوج غتبقى بطبيعة الحال صفر. Et limite de x tend vers 0 plus de 3x au carré moins 1 égale moins 1. يعني هذه كلها حاولنا نعوضو بصفر تعطينا ناقص واحد. إذا في الوسط بقات عندنا ناقص واحد صفر مع ناقص واحد. Et on sait que limite si x tend vers 0 plus ديال moins 1 sur x بصفة عامة إلا كان عندنا عدد على x و x يساوي صفر فهي الانفيني. نبقى نحددو غير واش كنا هنا صفر بلس ولا صفر موان والعدد واش موجب ولا سالب. حنا عندنا هنا صفر بلس والعدد سالب إذا هي موان انفيني. Alors limite si x tend vers 0 plus de fx égale moins infini. هنا رجعنا لنهاية الدالة في عدد عطاتنا موان انفيني. La droite d'équation x égale à 0 est une asymptote verticale à la courbe C. شنو plus l'infini؟ limite plus l'infini si x tend vers plus l'infini ديال fx إلا عوضنا تعطينا أنا ناقص واحد على x أس 2 هي صفر و ln x على x هي صفر. إذا هذه صفر وهذه صفر ويبقى عندنا 3. إذا الليميت ديال f de x si x tend vers plus l'infini هي 3 car limite si x tend vers plus l'infini de moins de ln x sur x égale 0. صفر في ناقص جوج هي صفر. Et limite x tend vers plus l'infini de moins 1 sur x au carré هي صفر. L على x puissance n هي صفر moins l'infini و plus l'infini. إذا هذه صفر وهذه صفر إذا f x غتعطينا 3. النهاية في plus l'infini كتعطينا عدد 3. Alors la droite d'équation y égale à y égale à 3 est une asymptote horizontale à la courbe C. y كتساوي 3 إذا هي المقارب المائي ديال المنحنى au voisinage de plus l'infini. au voisinage de plus l'infini. إذا في هذا الامتحان كانوا عندنا فقط جوج ديال النهايات مع التأويلات الهندسية ديالها. شوفوا الامتحان الموالي. بالنسبة للامتحان ديال 2016 الدورة الاستدراكية fx égale 3 moins 3x plus 2 facteur de x plus 1 fois ln x. Cette fonction ci est définie sur 0 plus l'infini. نحسبوا النهاية في صفر والنهاية plus l'infini et les interprétations géométriques. Limite si x tend vers 0, x supérieur à 0, c'est-à-dire 0 plus de fx. صفر بلس غنعوضو غتعطينا هنايا موان انفيني. موان انفيني هنايا صفر زائد واحد هي واحد، واحد جوج هي جوج، جوج في موان انفيني هي موان انفيني. موان انفيني وهنا إلا عوضنا بصفر تعطينا 3 ناقص صفر اللي هي 3. 3 زائد موان انفيني هي موان انفيني. إذا غنكتبوها بشكل مفصل. يعني limite si x tend vers 0 plus 3 moins 3x plus 2 facteur de x plus 1 fois ln x. On sait que
limite si x tend vers 0 plus de ln x égale moins l'infini. Donc, limite x tend vers 0 plus de 2 fois x plus 1 fois ln x égale moins l'infini. هذه moins l'infini وهذه عطاتنا واحد لأننا عوضنا بصفر واحد في moins l'infini moins l'infini نضربها بجوج هي moins l'infini. Et limite x tend vers 0 plus de 3 moins 3x égale في جميع لي بولينوم قلنا كنعوضو إذا كانت عندنا نهاية في عدد، إذا كتساوي 3 هذه كتساوي 3 وهذه كتساوي moins l'infini المجموع ديالهم عطينا moins l'infini. Alors limite x tend vers 0 plus fx égale moins l'infini. C'est-à-dire la droite delta d'équation x égale à 0 plus, ou bien la droite d d'équation x égale à 0 est une asymptote verticale à la courbe C. بالنسبة لليميت بلس l'infini ديال fx إذا عوضنا هنا بولينوم غناخدو أكبر حد بلس l'infini موان 3 هي موان l'infini، إذا هادي موان l'infini. وهنا كاينة عندنا بلس l'infini entre parenthèses وهنا بلس l'infini fois plus l'infini fois 2 c'est plus l'infini. plus l'infini et moins l'infini c'est une forme indéterminée. إذا خصنا ندخلو باش نحيدو هذاك الشكل غير المحدد. كيفاش غندخلو؟ بين قوسين عطاونا مساعدة ديال أننا ممكن نعملو بإكس، إذا هما كيحاولو ما أمكن يساعدونا في الحساب ديال النهايات. إذا هنا ممكن نعمل بإكس ليميت دو إكس سي إكس تون فيغ بلس l'infini ونعمل بإكس باش يبقى عندي هنا 3 على إكس ناقص 3 زائد جوج عامل إكس زائد 1 على x على x تساوي ليميت سي x tend vers plus l'infini ديال x عامل 3 على x صاير صفر بلس l'infini وهنايا 3 زائد جوج هاد x زائد 1 على x غنديرها وحدة بين قوسين x زائد 1 على x على x واللي هي في نفس الوقت x زائد 1 على x ممكن نديرها مباشرة هي 1 زائد 1 على x x على x هي 1 و 1 على x هي 1 على x بين قوسين نضربها في ln x ونسد الأقواس. دروكا النهاية غتكون أبسط، النهاية ديال هادي هي صفر النهاية ديال هادي هي صفر زائد 1 هي 1 نضربها بجوج هي 2 و ln x بلس l'infini هي بلس l'infini فوا 2 هي بلس l'infini موان 3 تبقى بلس l'infini بلس 0 هي بلس l'infini. إذا في الأقواس كاين عندنا بلس l'infini وخارج الأقواس كاين عندنا إكس اللي هو بلس l'infini كيقول بلس l'infini. إذا بلس l'infini فوق بلس l'infini إيكال بلس l'infini. نكتبو هادشي on a limite si x tend vers plus l'infini de 3 sur x égale limite si x tend vers plus l'infini de 1 sur x égale 0. Et limite si x tend vers plus l'infini ديال ln x ديما النهاية الثلاثية ديال كنحاولو نكتبو بلس l'infini هادي كتساوي بلس l'infini وهادي كتساوي صفر وهادي كتساوي صفر. إذا راه بحال عوضنا بلس l'infini اللي تعطينا داخل الأقواس وخارج الأقواس كاين عندنا بلس l'infini. C'est-à-dire la limite si x tend vers plus l'infini de 3 sur x moins 3 plus 2 facteur de 1 plus 1 sur x fois ln x égale plus l'infini. Alors, limite si x tend vers plus l'infini de fx, لأنه هذه ضربناها في x plus l'infini وضربناها في plus l'infini عطاتنا plus l'infini كتساوي plus l'infini. fx l'infini عطاتنا l'infini ما غنستنتجوش لي برونش انفيني نشوفو fx على x. limite si x tend vers plus l'infini de fx sur x هي الليميت ديال هذاك الشيء اللي كتبنا قبيله بالتعميل ديال x ونختزلو ب x اللي هي limite si x tend vers plus l'infini de x facteur de 3 sur x moins 3 plus 2 entre parenthèses 1 plus 1 sur x fois ln x. هادشي راه عطاو لينا هو اصلا بين قوسين مقسوم على x كيبين ان اف x كتساوي هادشي وهنا راه بيناه في التعميل فقط ونختزلو هنا x مع x كتساوي لنا ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال 3 sur x moins 3 plus 2 fois 1 plus 1 sur x tout facteur de ln x. وهذه بحال حسبناها ولقينا فيها بلس l'infini إذا ممكن نكتبها كتساوي بلس l'infini. Alors limite
si x tend vers plus l'infini de fx sur x égale plus l'infini. الامتحان ديال 2017 الدورة العادية fx égale x plus entre parenthèses 1 moins 2 sur x fois ln x qui fonction aussi définie sur 0 plus l'infini. يعني غنشوفو النهاية في صفر بلس والنهاية في بلس لانفيني. صفر بلس خصنا نبينو أنها كتساوي بلس لانفيني و بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني. واللي كاين جديد عندنا في هذا الامتحان ما شفناش في الامتحانات السابقة هو لا برونش بارابوليك غير لا دروات ديكواسيون إكغيك إيكال أ إكس، هي اللي غادي نبينوها في السؤال الموالي. غنشوفو كيفاش غنبينوها، ولكن قبل نحسبو الليميت في صفر بلس. نعوضو أولا هنا صفر وهنا موان 2 سور إكس سي إكس تون فيغ 0 بلس L سور إكس سي إكس تون فيغ 0. إما غنشوفو واش صفر بلس ولا صفر موان، ونشوفو L واش موجب ولا سالب. عندهم نفس الإشارة بلس لانفيني، مختلفين الإشارة موان لانفيني. إذا هنا عندنا موان 2 نيجاتيف و إكس تون فيغ 0 بلس يعني بلس يعني بوزيتيف. يعني هنايا عندنا موان 2 سور 0 بلس إيكال موان لانفيني. إذا هادي موان لانفيني وهادي كنعرفها من النهاية الاعتيادية ln إكس 0 بلس هي موان لانفيني. موان لانفيني في موان لانفيني هي بلس لانفيني زائد صفر، إذا هي بلس لانفيني. إذا غنكتبو عليهم قلنا limite si x tend vers 0 plus de moins 2 sur x égale moins l'infini. Et limite si x tend vers 0 plus de ln x égale moins l'infini. C'est-à-dire, limite si x tend vers 0 plus de 1 moins 2 sur x fois ln x égale plus l'infini. Alors, limite si x tend vers 0 plus, par exemple, plus l'infini زائد صفر هي plus l'infini. Limite ديال f de x égale plus l'infini. L'interprétation géométrique CF admet une asymptote verticale d'équation x égale à 0. X égale à 0. أو نحفظ غير الجملة la droite delta d'équation x égale à 0 est une asymptote à la courbe C. دائما هذه في النهاية باش كتكون عندنا عدد كتعطينا موان لانفيني ولا بلس لانفيني. بالنسبة لبلس لانفيني إلا عوضنا هنا بلس لانفيني عطينا بلس لانفيني موان 2 سور بلس لانفيني هي صفر زائد واحد إذا هي واحد بلس لانفيني في واحد هي بلس لانفيني زائد بلس لانفيني هي بلس لانفيني. إذا هي بالتعويض فقط غادي نخرجو أنها كتساوي بلس لانفيني. نكتبو ليميت سي إكس تون فيغ بلس لانفيني دو ln إكس إيكال بلس لانفيني. إذا هادي كتساوي بلس لانفيني. ليميت سي إكس تون فيغ plus l'infini de 1 moins 2 sur x égale 1. باش هادي كتساوي صفر. ممكن نكتبوها هادي بوحدها كتساوي صفر اللي من بعد نزيد لها واحد. Donc limite si x tend vers plus l'infini de x plus 1 moins 2 sur x entre parenthèses fois ln x égale plus l'infini. D'où limite si x tend vers plus l'infini de f x égale plus l'infini. إذا النهاية ديال الدالة f x plus l'infini هي plus l'infini. درنا في السؤال الموالي montrer que la courbe CF au voisinage de plus l'infini admet une branche parabolique de direction asymptotique, celle de la droite d'équation y égale à 1x. y égale à 1x. إذا هنايا ممكن نحسبو f x على x ونلقاوها كتساوي واحد اللي هي a، ومن بعد نحسبو f x ناقص ax. أو مباشرة نحسبو اف اكس ناقص ا اكس اللي هي هنايا اف اكس ناقص واحد اكس يعني ناقص اكس، ونعطيو مباشرة الاستنتاج. إذا قلنا نحسبو مباشرة الليميت ديال سي اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اف اكس ناقص ا اكس اللي هي هنايا ناقص واحد اكس اللي هي ناقص اكس اللي كتساوي لنا الليميت. وهذا السؤال تكرر في الامتحانات الأخيرة ديال 2019 ولا 2018 وهو حتى في 2017. إذا نقصنا إكس من أف إكس، إذا نقصنا إكس من هادي غتبقى عندنا هادي. إذا غنكتبها أنا مباشرة واحد ناقص جوج على إكس على إكس. والنهاية ديال هادي راه ديجا عرفنا هادي كتساوي صفر، صفر زائد واحد هي واحد، واحد بلس لانفيني هي بلس لانفيني. إذا قلنا ليميت سي إكس تون فيغ بلس لانفيني دو ln إكس إيكال بلس لانفيني. Limite si x tend vers plus l'infini de moins 2 sur x égale à 0. Donc, limite si x tend vers plus l'infini de fx moins x égale plus l'infini.
حيتاش هادي قلنا كتساوي صفر وهادي بلوس لانفيني، صفر زائد واحد هي واحد، واحد بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. إذا هاد النهاية كافية باش حنا نستنتجو مباشرة داكشي اللي بغينا في السؤال التالت. Alors CF admet une branche parabolique au voisinage de plus l'infini, c'est de direction y égale à 1x, y égale à 1x. ممكن تكتب لهم الجملة كما هي كما عطاوها لك في السؤال تكتبها لك. المهم هو أنك تفهم أنه كنحسبو الليميت ديال اف اكس ناقص اكس، إلا لقيناها لانفيني كنقولو برونش بارابوليك فيغ لا دغوات ديكواسيون y égale à ax، وإلا لقيناها كتساوي بي كنقولو اف سي اف ادمي لأنها سامبتوت اوبليك ديكواسيون y égale à ax. غنشوفو هاد الحالة في امتحان موالي. بالنسبة للامتحان ديال 2018 الدورة الاستدراكية، الدالة هي هادي معرفة على صفر بلوس لانفيني. غيروا لينا نوعا ما الترتيب ديال الأسئلة، بدينا من النهاية بلوس لانفيني خصنا نديروها هي بلوس لانفيني، وعطاونا واحد المستقيم بدينا نبينو كذلك أنه مقارب للدالة بلوس لانفيني، وغادي ندرسو الوضع النسبي ديالو مع الكونتينيوتي. إذا هنا تغيرت نوعا ما الأسئلة ولكن راه نفس العملية ونفس التقنيات باش غنخدمو هاد النهاية. Pour la première question, vérifier que la limite de fx tend vers plus l'infini égale à plus l'infini. يكفي أننا نعوضو، هنا عندنا واحد على 2 x أس 2 بلس لانفيني هي صفر، و ان x على x النهاية التحتية ديال بلس لانفيني هي صفر، إذا هادي هي صفر وهادي صفر، فقط عندنا هنا ناقص واحد على 2 وهنايا بلس لانفيني، بلس لانفيني زائد ناقص واحد على 2 زائد صفر زائد صفر هي بلس لانفيني. إذا يكفي فقط التعويض. هنا limite x tend vers plus l'infini de fx égale plus l'infini, car limite si x tend vers plus l'infini de 1 sur 2x au carré égale à 0. Et limite si x tend vers plus l'infini de ln x sur x égale 0. Et limite de x tend vers plus l'infini de x moins 1 sur 2 égale plus l'infini. إذا هادي صفر وهادي صفر وهادي بلوس لانفيني، المجموع ديالهم عطينا بلوس لانفيني. ألوغ لا ليميت دو اف اكس اكس تون فيغ بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. بالنسبة للسؤال الثاني، مونطخي كو لا دغوات دي ليكواسيون y égale à x moins 1 sur 2 est une asymptote oblique à la courbe C au voisinage de plus l'infini. هنا عندنا طريقتين، غنختارو حنا الأسهل. الطريقة الأولى هو باش نحسبو الليميت ديال اف اكس على اكس ونلقاوها كتساوي واحد، ومن بعد نحسبو الليميت ديال اف اكس ناقص واحد اكس ونلقاوها كتساوي ناقص واحد على 2. يعني مرحلة بمرحلة. الطريقة الأسهل واللي هي اللي نعتمدو عليها هو نحسبو مباشرة الليميت ديال اف اكس ناقص هاد المعادلة ديال المستقيم. ليميت سي اكس تون فيغ بلوس لانفيني، لأن هي هو فوازيناج بلوس لانفيني ديال اف اكس ناقص، هنا بين قوسين نكتب المعادلة ديال المستقيم اللي هي اكس ناقص واحد على جوج. هاد الليميت كتساوي هنا بلوس لانفيني، الليميت ديال اف اكس هي هادي. يعني تلاحظوا أن حنا نحيدو إكس ناقص واحد على جوج ونختزلوها تبقى عندنا الليميت ديال هادي، يعني نكتبوها إكس ناقص واحد على جوج زائد واحد على جوج إكس أس 2 زائد ألان إكس على إكس يكون أس 2 ناقص بين قوسين إكس ناقص واحد على 2. إذا إلا لاحظنا أن عندنا هنا إكس ناقص واحد على 2 ناقص إكس ناقص واحد على 2، إذا ممكن نختزلوهم مباشرة، أو ممكن نحيد الأقواس ونبدل الإشارة اللي من بعد نختزل. هنا الأسهل هي أننا نختزلو مباشرة. إذا هاد النهاية كتساوي ليميت سي إكس تون فيغ بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال واحد على جوج إكس أس 2 هادشي اللي بقى لنا زائد ألان إكس على إكس الكل أس 2. وهاد النهاية راه كتساوي لينا صفر، لأن هادي كما سبق قلنا أنها كتساوي صفر بلوس لانفيني، وهادي بلوس لانفيني كتساوي صفر. نكتبوها مباشرة كتساوي صفر. بغيت نعاود بالطريقة دي، ليميت سي إكس تون فيغ بلوس لانفيني de 1 sur 2 x au carré égale à 0. Et limite si x tend vers plus l'infini de ln x sur x égale à 0. إذا هذه كتساوي هذه صفر. هذه كتعطينا صفر وهذه كتعطينا صفر، يعني أن النهاية كتساوي صفر. النهاية ديال اش؟ ديال فرق الدالة مع المعادلة ديال المستقيم بلوس لانفيني عطانا صفر. إذا مباشرة نكتب alors la droite d'équation y égale x moins 1 sur 2 est une asymptote oblique à la courbe C au voisinage de plus l'infini. احنا جاوبنا على السؤال. السؤال الموالي déterminer la position relative de la droite D et la courbe CF، يعني درس لنا الوضع النسبي، شكون اللي الفوق وشكون اللي تحت. هذا السؤال ديجا هضرنا عليه في واحد الفيديو
من الفيديوهات السابقه اللي صححنا فيه الامتحان ديال الفهم المونتاج الطاوله العاديه اللي في داله اكسبونسيال، ممكن ترجع ليه الا بغيتي، ولكن غنديروا اشاره سريعه كيفاش غندرسوا الوضع النسبي ديال لاضغوات دي اي لا كورب سي اف. غادي نحسبوا الفرق ديال اف هي اكس ناقص المعادله ديال المستقيم اللي هي اكس ناقص 1 على 2 اكس ناقص 1 على 2 اللي ديجا حسبناها حنا في الليميت اللي هي 1 على 2 اكس أس 2 زائد ln اكس على اكس الكل أس 2. كندرسو الاشاره ديال هذا الفرق. اذا كانت موجبه راه سي اف فوق المستقيم دي، الا كانت سالبه راه سي اف تحت المستقيم دي، ولا بعض المرات كتكون في واحد المجال موجبه وفي واحد المجال سالبه. بالنسبه لنا هنا واضحه الاشاره ان 1 على 2 اكس أس 2 موجبه، اذا هذه كلها موجبه، و ln اكس على اكس الكل أس 2 بما ان عندنا هنا الأس عدد زوجي، اذا هذه حتى هي موجبه. هنا 1 sur 2 x au carré est strictement positif et ln x sur x le tout au carré est strictement positif pour tout x appartient à 0 plus l'infini. Alors CF est en dessus de la droite D sur l'intervalle 0 plus l'infini. Alors C, ou bien CF, est en dessus de la droite D sur 0 plus l'infini. أما بالنسبة للنهاية ديال الدالة بصفر بلس فيكفي أننا نعوضو، تعطينا هنا صفر ناقص 1 على 2، إذا هنا ناقص 1 على 2، و ln إكس على إكس بصفر بلس هي صفر، أس 2 هي صفر، تبقى عندنا هادي 1 على صفر بلس هي بلس لانفيني، إذا النهاية ديال الدالة بصفر بلس هي بلس لانفيني. ممكن نكتبوها مباشرة بلس لانفيني ونديرو التعليل ليميت سي إكس تون فيغ 0 بلس دو 1 sur 2 x au carré كتساوي بلس لانفيني. ou limite c'est x tend vers 0 plus ln x sur x égale 0. وهنا حنا درنا التعليل، هذه كتساوي صفر وهذه ناقص 1 على 2، بما ان هذه بلس لانفيني اذا النهايه كلها بلس لانفيني. في l'interprétation géométrique la limite c'est x tend vers 0 égale l'infini, donc la droite d'équation x égale à 0 est une asymptote verticale à la courbe C.